من داخل فندق نايل كارتيو هيلز بميدان التحرير، احتفال السفارة الليبية بافتتاح المتحف الكبير اليوم، ونحن معهم مباشرة على الهواء. معنا اليوم في الفندق معالي المستشارة مباركة سعيد، مستشار إداري داخل سفارة ليبيا. أهلا وسهلا بحضرتك يا فندم. متشرفين بحضرتك بوجودك معنا. افتتاح المتحف بيمثل حضرتك ايه النهارده؟ بيمثل فرحة بينا كلنا الليبيين، ليا ولكل مواطن ليبي. المتحف الوطني هذا ثروة وطنية عالية يعني لينا، وكان مخطط لسنوات لإعادة تجديده وإعادة تنظيمه من جديد، وتجميع بعض الأشياء اللي قد تكون ضاعت أو سرقت في فترات سابقة. فالآن هو أكيد حيكون في صورة أبهى وأجمل مما كان إن شاء الله. إن شاء الله بإذن الله. يعني إحنا أولاً يعني الشعوب العربية كلها سعداء بالاستقرار دولة ليبيا في هذه الآونة. يعني إحنا عايزين نعرف رأي حضرتك في احتضان القاهرة عاصمة مصر، عاصمة وحضارة الدول العربية كلها، لهذا الاحتفال الكبير. هي الفرحة مضاعفة، مصر أرض الحضارات. يعني إن إحنا اليوم نحضر أو نحتفي بهذا افتتاح هذا الصرح في نقل مباشر من على أرض مصر أرض الحضارات. الفرحة مضاعفة إن شاء الله. في نهاية اللقاء بنشكر معالي المستشارة مباركة سعيد، المستشار الإداري داخل سفارة ليبيا، وإن شاء الله لنا لقاء معها قريب بإذن الله. كان معكم دكتور مجدي الناظر، جريدة بوابة عاجل مصر وراديو سعود الجديد. شكرا جزيلا. حضرتك المتحف دوت ممكن تحكي لنا كده حاجة عنه كده؟ المتحف الوطني يعتبر المجمع الرئيسي في ليبيا لكل الحضارات الليبية. ليبيا وطرابلس تحديدا مر عليها كثير من الحضارات بمرور التاريخ، يعني بداية من عصور ما قبل التاريخ اللي موجود منها. أنا شفتها بأم عيني يعني في فترة ما الكثير من الآثار الثمينة الموجودة في هذا المتحف، إضافة إلى الحضارات اللي تتالت على مدينة طرابلس تحديدا وعلى كل ليبيا، لأن قلت لك هذا المقر المجمع لكل الحضارات الموجودة في ليبيا. ففي عندنا حضارة الإغريق، حضارة الرومان، وحضارة الجرمن، حضارة الجنوب، وعندنا الحضارات اللي ما بعدها اللي هي الحضارات الإسلامية لما خش الفتح الإسلامي في طرابلس، مرورا إلى غاية وصول الحضارة اللي تخص الجهاد الليبي ضد الاحتلال الإيطالي، موجود منها ثروات برضه في المتحف هذا. فكون الآن أعيد افتتاح هذا المتحف اللي إن شاء الله يجمع الليبيين عليه كلمة واحدة زي ما تجمعت فيها الثروات كلها. وإن شاء الله يا رب نتمنى بليبيا الاستقرار والازدهار ومزيد من الإنجازات على هذا الصعيد إن شاء الله. سؤال فني، هل داخل المتحف يوجد تمثال للمناضل والمجاهد الكبير عمر المختار؟ والله أنا زرته وأنا طفلة يعني زمان قبل التجديد، يعني لا أعرف التجديدات ماذا يمكن أن يكون أضيف لي يعني الآن، بس زمان لا أعتقد يوجد بعض المقتنيات زي النظارة وزي بعض المقتنيات للمجاهد الكبير عمر المختار موجودة في هذا المتحف. شكرا جزيلا. في نهاية اللقاء بنشكر معالي المستشار الإداري داخل سفارة ليبيا المستشارة مباركة سعيد. كان معكم دكتور مجدي الناظر، جريدة بوابة عاجل مصر وراديو صوت الجيل. شكرا جزيلا لحضرتك.